اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم مزيانه، صحيحتكم، وليداتكم ومعز عليكم. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي احسن الظروف وانتم كتشاهدوا حتى النهايه. مبارك عواشركم كاملين البنات، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. البنات سمحوا لي ما حطيت لكم لا story لا حتى شي حاجه، راكم عارفين قلت لكم راه جيت للبلاد، وراكم عارفين ملي كتمشي لشي بلاصة وكتلقايها مرونة وهذا، والله ما كتلقاي الوقت حتى فين تحكي راسك. كنت نحط لكم شي story ونبارك لكم العواشر، ولكن والله ما لقيت الوقت، لهذا كنطلب منكم السماحة. وهاني كنبارك لكم هنايا كاملين، مبارك عواشركم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله مع وليداتكم ومع ازواجكم ومع عائلاتكم ومع اخوانكم بالصحة والسلامة والهنا والتيسير والرزق. هذا الشيء اللي كاين اليوم. بنتقاسم معكم هذا النهير هذا ديالي اللي صبحت فيه في الفيرما من صباحو حتى المساء. هنا انا بديت معكم من الاول الفطير ديالنا المتواضع العادي والمساند الرسمي، الخبز مروح وبريريد ديال اتاي. راه كل نهار ورزقو وكل نهار واش كنديرو، ولكن كي قلت لكم هذا هو المعتاد عندنا، خبيز ديال القمح راه شفتو مفشفاش من الداخل، وفطرنا بالصحة والسلامة والله ما اديما نعمه وحفظها من الزوال. صافي وجيت بديت كنوجد بيت النعاس كنخرجو. هنا راه ما نقولش لكم واحد العجاجه وواحد الغبرة، انا كنسد الباب وكندير ليه داك الجفاف وكنغطي داكشي على حساب الغبرة. ومول الدار ملي كيجي كيبيه شي حاجة، حيت هو عنده سوارت ديال الدار، ملي كيجي بيه شي حاجة ولا هذا، اش غنقول لكم، تيخلي ليا داكشي هكاك. وبحال مثلا اللي حل ماريو كينسى شي جهة محلولة ولا لقيت الدنيا، ما نقولش لكم انا راه تقاسمت معكم هادشي نهاري العادي المتواضع، راه فيا ما نمشي حتى نمسح هادشي ونخبيه عاد باش نجي نوريه لكم، ولكن لا، انا هكا بغيت باش نحمسكم ونوريكم داكشي اللي كاين على طبيعته كيفاش كنعيش. المهم هنا راه كنت كنجمع، جمعت واحد النص، وهذا النص اللي فيه الماريو توقعت لي هذه الكارثة، حفظني الله الحمد لله على كل حال. دعواتكم معايا هي اللي خلاتني ما وقع لي حتى شي حاجة. انا دايزه من حدا الماريو ما عرفتش كيفاش قستو وهي طيح عليا هاد الدجاجة هادي. انا تسمعت بنتي كتغوت الفيته باش تلفت، لقيت الدجاجة جاية بتضربني الوجه، وانا نكالي عطيتها غير ظهري هكا وجنابي. المهم الحمد لله ما طرات لي حتى شي حاجة، مني ما جاتنيش في الراس ولا في الوجه الحمد لله. دابا مع البيوت مسدودين وكاين عندنا واحد الحرارة، هما دايرين لها غير هاد الكوله هادي وهاد السكوتش، هانتوما راه كنحط عليها صبعي كتلصق غير واحد شوية، وهذيك الكوله كلها بحال الا ترخات بداك الصهد، تحلات هذيك الكوله ما بقاش كيفاش كانت. ايوا صافي غير حلينا ترعنا البيت وتهوى وداكشي وصافي، وهي ما فهمتش انا غير دزت، بقى غير هاد النص هذا هو اللي بقى، وهداك الشيء الاخر كلها الدجاجة ربت عليا. الحمد لله على لطف الله، قدر الله ما شاء فعل. الانسان غير منين تفوت كما قلنا غير الصحة وتفوت الراس، اللهم لك الحمد لله. جاتي في الدجاجة دات البلا والباس. بقات فيا الصراحة، حيت هاد الماريو هذا، هاد بيت النعاس هو ديال زواجي، هذا هو اول بيت النعاس ليا ديال الزواج ديالي، بقات فيا، كان عندي معاه ذكريات زوينة وهذا، وما باش نفرط فيه، واخا رحلت وداكشي ودرت بيت النعاس واحد اخر جديد وداكشي، ولكن بقيت محتفظة به مخلياه هكا وعزيز عليا. منين طاحت هذيك الدجاجة تألمت واحد شوية، ولكن قلت ما فيها باس، دات البلا والباس ماشي مشكل. هنا راه معاوني وكل واشنو كيدير، الريحة كتصبن لينا هاد الحصير هادو باش نديرهم تحت باش الا سيقت البيت نلقاهم هما نشفوا ونفرش فوقهم الزرابي. وانا وحاتم معاونين على البيت، مشيت حتى جمعناه وشطبناه وداكشي، حيدنا داك الدجاج وحيدنا وخرجنا داكشي اللي بيتخرج، ومشيت رديت انا وياه الغدا، عاد عاوتاني رجعنا كملنا. المهم هنايا وليداتي راه طالقين الباف هنايا، داكشي علاش ما خليتش الصوت، راه ناشطين طالقين الباف مزواهين مع راساتهم، واخا الحرارة مع الماء وداكشي دايرين tuyau تيتراشو عاجبهم الحال الحمد لله. حنا ماشي ملي كنشوفوا وليداتنا فرحانين وداكشي اللي بغاو لاقينو، اللهم لك الحمد. انا الحمد لله ونشكر اللي كنلقى هكا هاد الدويره هادي هنايا في البلاد، وكنجي كنفوج فيها وكنوضروا الوقت وكتنسيهم الوليدات وتمرتهم وصداعهم وداكشي، الحمد لله عليها نعمه، اللهم لك الحمد. انا ريحه برا ناشطة هنايا، راه كتصبن ومنشطه القنت، هي اللي منشطه بصراحة. وهذا هو غدانا المتواضع جدا، شي حاجة اللي مسربيه. الزعلوك كان عندي، وهنا درنا غير واحد شوية ديال الدجاج هكا مشرمل، درتو في الكسكاس مع خضيره بطيطه وخيزو شوية سلاوي وشوية القريعه وبصيله ومطيشه. وهاد المطيشه موجودة عندنا، قلعوا الوليدات هكا مطيشه دايرة مع شوية الخيار وعويصيره. هذا كيجيني غدا مساربي نهار التخمال ونهار التماره، راه كل نهار ورزقو وكل نهار واش كنديرو، ولكن هذا النهار هذا هو غدايا المتواضع. تغدينا اللهم اديما نعمه. صافي وجينا نكملوا. واخا البنات كتكوني ملي كتغديك بحال كتعكزي صافي، كتبغي غير ترتاحي ولكن عرفت انا تابعني بزاف، زعما شحال الشقة باقي تابعني شحال من حاجة. صافي قلت لها ما غاديش نتهرس، غادي نوض نوقد راسي ونحيد عليه الروين، حيت ما بقاتش ديك الساعة العيد هكا بقى لي غير يومين ما كافيانيش، والله ما كافيانيش. وباغيه ندير شحال من حاجة، خملت البيت ديال الحمام، البيت الاخر، الكوزينة، عرفتي بزاف بزاف الروينه، مريت الماعن، بزاف الحوايج خصهم يداروا. يعني ما غاديش نجلس انا نتسنى ولا ايوا صافي تغديت فشلت غادي نجلس، لا تبعني شي حاجة عندي شي ركنه مسخه نوض نحكها ونحيدها عليا ونتهنى بمرة. حيت في الاخر فاش كتحيديها التماره وهادشي كتلقاي راسك تتشمي ريحه النقا وتتقولي الله عليها ريحه وعليها راحة كاع بجوج. mais ما تديوش على الحالة، هادو راه غير الحوايج ديال التماره، راكم عارفين. هادي البيجامه كنخليها نهار العيد الكبير ولا هكا الا جيت للروينه وصافي. وكندير دوك التقيشرات على ود رجيلاتي باش يبقاو ليا نقيين ما يتوسخوش ليا، باش حتى منين بين نخرج كنلقى رجليا نقيين وحالتي نقية. هذا ما كان. حيت عندنا واحد الحرارة راه ما نقولش لكم، الحرارة ديال المعقول. صافي وهنايا حيت داك الغبابر من الشرجام وداك الشيء، وعرفتو كتكون حتى الرتيله حتى هي كتزيدك. وهنايا بعض المرات كتدخل ليا ديك التقليد، كيقولها كاين اللي كيقول لها بوبريس، كاين اللي كيقول لها التقليد، كاين اللي كيقول لها قجدر. المهم انا عطيتكم الاسامي ديالها. هذيك حتى هي كتدخل وكتبزق بنت الحرام ليا الدنيا، ولكن غندير لها واحد الدواء، عندي لها الدويت بزاف. هنا البنات ما تقاسمتش معاكم هاد المينطات والكوفرليات، كنت باغياهم ينشفوا. والله الا عطيت التليفون كي كنحطو كنبي نصور، ودغيا كي كنشعلو تيقول لي راه بيت طرطق بالحرارة وتيطفى، ما خلانيش نصور نهائيا. عرفتي هاد الفيديو هذا راه ما درتو لكم غير بمشقة النفس، حيت عندنا واحد الحرارة ما نقولش لكم. المهم هادوك شللتهم، وهادي باقي بغيت نفرشها نحكها، حيت كنفرشها هكا نهار اللي كندير دوك الخرجات هكا في التراب وداكشي على برا. هذيك المنطه هي اللي كندي دائما كنصبنها وتحيد منها غير التراب ونعاود ثاني نفرشها. المهم هنا شللتهم ونشرتهم وفرشت هنايا. هذا هو البيت النهائي، انتم غتشوفوا. قبلوا عليا البنات، انا هادي غير السكنة ديال البادية، ولكن نحمد بها الله. كي قلت لكم انا عاجباني ومرتاحه فيها وكنلقى فيها راحتي. والانسان ملي كيلقى راحته في شي بلاصة راه يبغي يشريها بالثمن. شتي لقيتي راحتك في واحد البلاصة والله العظيم الا كتبغي تشريها بالثمن. هذا كي قلت لكم بيتي النعاس ديال عرسي، كان عزيز عليا وغالي، حيت شريته بواحد الحب وواحد الشغف زوين، كان عاجبني بزاف وهو اللي خديت. ومول الدار ديك الساعة فاش بغينا نرحلو قال لي لا انا هادشي ما عجبنيش، انا ما بغيتش هاد بيت النعاس، صافي وبقى هنا وخدينا واحد اخر. المهم البنات ما تديوش على هاد المانط وهادشي، انا راه غير حيت كنت مدروكه انني نصور معكم وليت درت هاد المانطه هادي وحطيت هذيك المانطه. مرة الحال سخون ما نتاعش المانط، مازال ما صبنش هادو دوك الخفيفين، دوك الكويت خفيفين ولا les زور بغيت نقول لكم. هذه راه سخونة والمنطقة الاخرى سخونة، ولكن اضطريت انني بغيت نكمل لكم الفيديو. هي وريتكم الشكل ديال الناموسيه ملي كتغطاو داكشي. وهنا وليت درت هاد الجليسه هكا على ود التلفازه اللي بيتفرج يجلس هنايا، ويخليو ليا الصالون يبقى نقي. درت هاد الطبيله هكا الا كانوا كياكلوا شي حاجة ولا سميتو صافي. هنا الماريو البنات راه ما كيجيش ليا على العرض حيت طويل، راه فيه 6 ديال الدفوف، واخا تيبان في التصوير صغير هو راه كبير بزاف وصافي. ودرت هاد التليق هذا هنايا على ود اللي بيتكا هكا ويتفرج ولا شي حاجة. بقاو ليا غير ريدوات ما ركبتهمش عرفتها البنات، والله الا يديا عياو ليا ما بقيتش قدرت نهز يديا هكا باش نعلقهم. قلت لها صافي خليهم حتى يجي مول الدار باش يركب ليا العصي ويركب الريدوات. الريدوات ثاني زوينين على ود هكا، راكم عارفين البلاد كتكون تيكون الدبان تيكون سميتو تيحافظ نيد ما تبقاش ديك العجاجه كتدخل لك. ايوا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات، واخا خفيف ظريف، المهم باش نغبر عليكم. وهادو حتى هما تفكرتهم، هذا القاموس كنت حيت البنات كنت دايرة جمعية انا هنايا في البلاد، وكنت كنقري الوليدات صغار، كان عزيز عليا القراية هكا ديال الكتوبه. هنا راه دايرة داك رياض الصالحين، دايرة البخلاء، دايرة الكليله وديمنه، بزاف الكتوبه كنت كنقراهم. هانتوما كتشوفوا الشنطة راه باقية محطوطة، ما رديتهاش لبلاصتها، غنطوي الحوايج نردهم. وهذه هي الزجاجة اللي طاحت ليا من هنا، حيت كاينين جوج دفوف في الجنب وجوج الوسط فيهم الزجاجه، عاد جوج دفوف وحدين اخرين في الجنب الاخر. هادو شتي جوج في جوج في جوج. ايوا دات البلاوبياس طاحت هذيك، راه خليتها غير تما حطيتها راهي فين كتبان لكم. قلت خلي حتى يجي مول الدار هو اللي غادي يشوف شنو غادي يدير ليها، واش يقطعها عنده هذاك الليمون ديال الدجاج واش يقطعها ولا غيرميها. وهنا نعت لكم قلت لكم راه الطابيه مازال ما درتهاش، باقيها فازقه حتى هي غادي نحطها. المهم انا حيت كنت مدروكه باش انني نوريكم النهاية ديال البيت فاش تفرش وتنقى، والله الا كتحسي بواحد الراحة واحد النقاء. ايوا هذا اللي كان. المهم بغيت نتقاسم معكم داري في العروبية المتواضعة جدا واللي عجباني انايا ومرتاحه فيها، واللهم لك الحمد. والله يرزق كل واحد والله يعطي لكل واحد على قد نيته يا ربي يا كريم. واللي ما عندوش شي دويره الله يرزقه، واللي في بالو شي حاجة الله يقضيها ليه، الله يستر لكل واحد فينا يا ربي يا كريم. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف ويعجبكم، والى اللقاء.